نهار اللي دخلنا المغرب، تبارك الله، استقبلونا المغاربة استقبال حار. شوف. وكانوا انصار، كانوا انصار. كي دخلنا للمغرب، محمد الخامس رحمه الله، رحمه الله، الله يرحمه. دار تعليمه. قال الجزائري، اي مهاجر جزائري يضيع اي شيء في المغرب، ما يهضر مع حتى واحد، يضرب مغربي، ياكلوا اموال. كانوا عندهم الغنم، بقر، كذا، ياكلوا الفلاحه. ما كانش مغربي اللي يهضر مع جزائري وما يقدمهش. انذاك كانوا يقولوا الامن نتاعهم. صح. نعم. كانوا يقولوا مخزن وكذا. انا كريت دراجة ناريه، كنا نقراو ناس البكاي. كريت دراجة نارية في ذلك الوقت في 62. كريت هذيك الدراجه، بقيت ندرج بها. فت لواحد التروطوار، هرس، خسرت الجراره مع العجله، كسرتها. رفدتها هكذا وديتها لصاحب الدراجه. بطني ميدي اللي يروح داني المخزن. داك عند واه. la police. الامن تاعهم. الامن، شرطه. قال لي، قال لهم راه خسر لي الدراجة باش يخلص لها يخلص. الثمن. هذا صغير، لازم تستدعوا باه باش يخلص لي الدراجه. قالوا له نعم. يبقاو يديروا لي في محضر، شكون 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 شكون، حتى جات البلد. قالوا لي انت منين؟ قلت لهم انا جزائري. قالوا لا، في دراجتك ويذهب وروح. علينا، ما الجزائري ما عندهش حق باش يخلص اي شيء كان في تسمى الجزائر. من تم وليت تاخذ دراجات normal. ça y est، ماشي غير انا، كاع الجزائريين، كاع الجزائريين اللي كانوا انذاك في المغرب، نشكرهم بزاف بزاف بزاف. صح.